أحبابي في الله، من أعظم الأمور التي يستقبل بها رمضان أن الإنسان يطهر قلبه من أمراضه، يطهر قلبه من النفاق، يطهر قلبه من الحسد، يطهر قلبه من الغل، يطهر قلبه من أجل أن يستقبل هذا الشهر العظيم، هذا الشهر الذي هو شهر الرحمة، شهر المغفرة، شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار. فمن أجل ذلك أحبابي في الله ينبغي علينا أن نطهر هذا القلب. إن في القلب شعث لا ينمه إلا الإقبال على الله، وفيه وحشة لا يزيل هذه الوحشة إلا إذا استأنس الإنسان بالله. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. الله سبحانه وتعالى قد امتدح إبراهيم عليه السلام، امتدح إبراهيم عليه السلام بأنه قد أتى إلى الله سبحانه وتعالى بقلب سليم. قال الله جل وعلا: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. فهذا رمضان بين أيديكم، سارعوا إليه وأقبلوا إلى الله سبحانه وتعالى إليه، فإنه من ثمراته أنه يطهر القلوب من أدرانها وأوساخها وأمراضها. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.